الاسم محمد جمعة الخشيان، وجيه عشيرة النعيم من العشائر العربية. طبعا لا فرق بين عربي أو كردي، نحن في ساحة واحدة، نحن في أرض واحدة، نحن شعب واحد. ويعني نحن السؤال حول النظام التركي وأعوان النظام التركي، ماذا يريدون من هذا البلد، من هذه الأرض، من هذا الشعب؟ يعني كفى تهجير وكفى يعني قتل وكفى دماء لهذا الشعب، شعب هجر من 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 أرضه، سواء من عفرين أو من بقاع الأرض السورية كلها صار تهجير، وصار يعني مثل ما قال أمور يعني ما هي مقبولة، يعني لا على مستوى العالم ولا على مستوى الشعوب ولا على مستوى أي شيء. يعني اليوم كفانا دم، كفانا، يعني نحن نطلب من الشعب التمسك في الأرض. كل الشعب العربي السوري سواء من شرقها إلى غربها ومن شمالها لجنوبها أن يتمسكوا في هذا التراب، هذا الوطن الغالي الذي تربينا فيه وتربينا وترعرعنا عليه. فنقول للنظام التركي وللنظام الإرهابي الذي يريد تهجير هذا الشعب أن يكف عن هذا الشعب. كفى دم وكفى قتال وكفى تهجير، فهذا الوطن أم لجميع الشعوب القائمة على هذا التراب من كرد وعرب وأي طائفة وأي ملة. نحن لا فرق بين عربي وعجمي إلا بالتقوى، ولا فرق بين أبيض وأسود إلا بالتقوى. نحن شعب عربي، شعب كردي، شعب متماسك على هذه الأرض، ونرجو من الله عز وجل أن يكف عنا أيدي الأعداء. وكفانا تهجير، وكفانا تهجير. لن تركع أمة هي على حق، ونحن على حق إن شاء الله. نحن جميعنا على حق، سواء أطفالا، شبابا، نساء، رجال، كلنا على حق، ونحن سندافع عن هذا البلد في كل ما نملك من قوة وإرادة. أنا محمد وجيه عشيرة البوبنة بعفرين. نحن ضد هالعدوان التركي على شمال وشرق سوريا، وكافة العشائر وكافة الوجهاء نحن خلف قوات سوريا الديمقراطية. نحن نادي كل الشرفاء بالعالم والمنظمات أن يوقف العدوان التركي على شمال وشرق سوريا، ونحن خلف قوات سوريا الديمقراطية لا تحرير كافة أراضينا. وإن شاء الله بإذن الله يعني نحن سايرين لحتى نقطة دم فينا وراء قوات سوريا الديمقراطية، وإن شاء الله النصر لنا بإذن الله تعالى. يعني ندين هالحرب اللي علينا، عم يضرب البنى التحتية، عم يضرب الشجر، عم يضرب البشر، عم يضرب الكبار الصغار، ما عم بيميز بين كردي وعربي وأشوري، ولا عم يضرب بشكل عام، يعني همجي، همجي بكل معنى الكلمة، همجي. وأول هاجرنا من عفرين ونحن هون ما رأي نطلع من هالتفكيك هذا، ونحن صامدون، والنصر لنا إن شاء الله بإذن الله تعالى. نحن صامدون وبعيد عن أسنانه هو وغيره، ونحن صامدون وكلياتنا ايد وحده، ونحن قوات ورا خلف قوات سوريا الديمقراطية صف واحد، وإن شاء الله بإذن الله تعالى نحن صامدون. إذا مهما كان إيش ما سوى التركي نحن لا بنخاف منه. لسه عم بنصير معنوياتنا أقوى، وعم نزيد معنويات أقوى وأكثر.